بغيت المقادير ديالنا ديال الكيش ديالنا راه هما بساطين وساهلين، ماشي شي حاجه اللي مكلفه ولا صعيبه، مقادير متناول الجميع. دونك عندنا 400 غرام ديال الدقيق كي تشاهدوا، ايوا وضعتها في هذا الاناء. 400 غرام ديال الدقيق، عندنا معلقه صغيره ديال سكر سنيده، نص معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه وسريعه الذوبان، عندنا قليل من الملح، وعندنا منسم ديال الزعتر الزعتر، بودره الثوم اللي بغيتي واللي متوفر عندك ممكن دير كمنسمات لهاد العجينه ديال الكيش ديالنا. وعندنا بيضه وحده، عندنا نص كاس ديال الزيت النباتيه وزائد زيت المائده، ونص كاس ديال الماء اللي يكون فاطر عليه، يكون بارد، ما يكونش سخون، ما يكونش دافي عاوتاني بزاف، ما يكونش بارد. المهم كي تشاهدوا معنا، هو الدقيق ديالي وضعته في هذا الاناء. غادي نضيف ليه باقي المكونات، غادي نضيف السكر، غادي نضيف نص معلقه ديال الخميره سريعه الذوبان، غادي نضيف ليهم قليل من الملح، والزعتر ديالي حتى هو غادي نضيفو. هاد الرائحه صراحه طالعه من العجين زوينه بزاف ديال الزعتر، الصراحه هو اللي كندير انا بزاف عجين ديال الكيش كينسمهم ليه بواحد الطريقه اللي زوينه. غادي ندير الزيت، نصف كاس ديال زيت المائده، وغادي نحاول نبسس العجين ديالي، يعني نخلطها مزيان. ندخل الزيت في الدقيق ديالي كي تشوفوا، كنحاول نرملو مزيان، نحكو شويه مزيان. كندخل داك الدقيق مع المكونات اللي درنا كاملين، ومن طون انا كنحكو مزيان كما كتشاهدوا. كنحكو كنرملو، هذا هو السر ديال هذا العجين. باش ما خدمتوه مزيان مع الزيت غتحصلوا على النتيجه اللي مزيانه واللي غادي ترضيكم ان شاء الله. كما قلت لكم راه عجين اقتصاديه زوينه بلا زبده، غير الدقيق والزيت والماء. ملي كنخدمها مزيان حتى كنحس ان الدقيق ديالي راه هو ترمل. شفتوا الا كتشوفوا هاد شفتوا راه بدا تيتجمع. المهم غادي نضيف دابا البيضه، الا بغيتو تضيفوا البيضه كتبقى كاختياريه، ماشي زعما كاين الضروره انك تضيفيها، ولكن الصراحه كيجي العجين ديالكم راه ناجح، ما تخافوش. الا كانت توفرات تضيفيها، ما توفراتش ماشي مشكل. المهم راه العجين ديالكم راه تيكون ناجح، غير هو تيكون شويه هشيش بالبيض. الا ما درتيهاش راه عادي، ماشي زعما ضروري انك ديريها، كتبقى اختياريه. كنضيفوا الماء ديالنا، انا كنضيف الماء وكنحاول نجمع. ما تلكوش البنات، نصيحه لكم، الا دلكتو العجينه ديالكم راه غادي تجيكم قاصحه، غادي تبقاو تضيفوا الماء وفي نفس الوقت نتوما كتجمعوا. نتوما كي تشاهدوا معايا ما ندلكوهاش ما نحكوهاش، غير بحال كنجمع العجين ديالي وفي نفس الوقت كنضيف الماء. اذا هانتوما البنات انا ما كندلكهاش حتى شي حاجه، غير كنحاول نجمع العجين ديالي. تقريبا احتاجيت درت تقريبا نقولوا كاس ديال الماء، وليت مع عندي الصراحه الدقيق تيشرب كل واحد الماء. دائما كنقول لكم البنات القياس ديال الماء تيبقى بقياس على حساب النوعيه ديال الدقيق ديال. كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين اللي ما تيشرب، المهم كل وحده والنوعيه ديال الدقيق ديالها. دونك انايا الدقيق ديالي الصراحه تشرب ليا كما قلت لكم، ما تدلكيهاش نهائيا لانك غادي تحصلي على واحد العجين اللي قاصحه وغادي تعذبك الصراحه في الخدمه. نتوما شفتوا انا غير جمعت ليا العجين فقط، ما تدلكي حتى شي حاجه. نتوما شاهدوا صافي مباشره. صافي هذه هي النتيجه اللي بغينا نحصلوا عليها. نتوما كتشوفوا العجين ديالنا راه ما مدلوكه ما مخدومه ما حتى شي حاجه، هي راه غير جمعتها فقط. مباشره غادي نجيب المدلك ديالي في سطح العمل
غادي نسرح العجين ديالي ونجيب القوالب ديال الكيش. خليكم معايا وانتم تشوفوا الطريقه. بعد ما سرحنا البنات العجين ديالنا، انا كذا تشوفوا قسمتها على جوج، سرحتها. غادي نجيبوا هاد المولات ديال لي كيش، صغار كبار كيما عندكم الحاجه. انا صراحه هاد النوعيه صراحه ما عنديش، النوعيه ماشي جيده. كتلصق لي العجين كما كتشوفوا. درتها انت بقليل من الزبده ودرت ليها الدقيق. تشاهدوا غادي نسرحوهم هنايا. الطريقه راهي ساهله. صافي وغادي نجيبوا المول ديالنا ها كتشاهدوا، نسرحوهم فوق من المولات بحال هكا. الطريقه كي تشاهدوا راهي ساهله وبسيطه، ما صعيباش. واي وحده مبتدئه الصراحه عمرها ما دارتهم راه غادي تعرف ديرهم. المهم كنحاولوا ندخلوا هاد العجين ديالنا هنايا صافي، كنضغطوا عليها مزيان باش تقسم من هنا، باش تشد ديك لافورم ديالها وتنقطعوها. راه صراحه هذه اسهل طريقه باش نصاوبوا هاد لي كيش كما قلت لكم، بواحد العجين اللي اقتصاديه وزوينه. وان الاهم انها كتجي مقرمشه وزوينه وصالحه لاي انواع ديال لي كيش واي حشوات اللي توفر عندك تديري ليها. ممكن نحاول نضغط عليها غير باش تشد هذيك لافورم ديال هاد السينات ديال المول. المهم كنضغط على الجوانب مزيان. هانتوما كي تشاهدوا مزيان كنضغط عليها صافي. ها هي نجيب واحد الشوكه ونحاول ندير ليها ثقب في الوسط ديالها صافي. نبقاو مستمرين تنكملوا الكميه كلها اللي عندنا ديال هاد العجين ونرجع لكم من بعد. خليكم معايا. هانتوما البنات كتشاهدوا هاد المول بعد ما خرجتهم من الفرن الصراحه سخونين. كما قلت لكم راه هاد المول ملي كتدهنوهم راه تيساعدوا بزاف. غنحاول نقيهم باقي سخونين، كيساعدوني بزاف في الخدمه. هانتوما كتشوفوا كي تيجيو تبارك الله ما شاء الله باقي سخونين. قلت لكم هما لا فورم شادينها ديال المول ديالنا تيجيو كيش رائعين. المهم انا غادي نبقى مستمره تنحيد هاد كلشي. هاد سخونه بزاف. تنحيد هاد المولات كلشي من الكيش. صراحه انا ما عنديش كميه كبيره بزاف، كون شريت منهم كميه كان غادي يساعدوني. غادي نسالي ما عنديش كميه كنحاول غير يساليو هادو ونعاود عاوتاني نعمرهم عاوتاني بعجينه اخرى. كي تشوفوا انا سرحتها دابا. هانتوما كي تيجيو تبارك الله ما شاء الله كيجيو رائعين وناجحين. صدقوني ناجحين البنات، ناجحين يزعموا وديروهم صافي. حتى كنساليو الكميه كلها اللي عندنا. هادو غادي نخليهم على ما يبردوا لنا هنا على جنب. هما كي تشاهدوا نخليهم وغادي نرجعوا نكملوا هاد الكميه اللي عندنا عاوتاني نفس العمليه. غادي ندهنهم ونسرح فيهم العجين ديالنا وندخلهم الفرن. كنديرهم من الفوق حتى كيقبضوا راسهم شويه، كنهبطوهم لتحت صافي. هادو صراحه درت لهم انا شويه اللون، زاد ليهم واحد شويه ولكن معليش. مره زدت لهم شويه الطحمه ولكن معليش. هما كيجيو رائعين. هما تيقبضوا راسهم باقي دابا الصراحه سخونين. غادي تسمعوا القرمشه ديالهم كي تيجيو. خليكم معايا. هانتوما البنات كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله الكميه اللي حصلنا عليها غير من مجرد 400 غرام ديال الدقيق. هانتوما كتشوفوا الكميه اللي حصلنا عليها ديال لي كيش ديالنا او لي فون كيش. هانتوما هادو مالحين. بغيتو ديروهم حلوين كتضيفوا كتنقصوا من الملحه ما كديروش داك المنسم بزاف. كديروا سكر سنيده وكتضيفوا فانيلا. هذا هو الفرق. دونك هادو كما قلت لكم درتهم مالحين. ان شاء الله غادي ندير معكم حتى الحلوين حتى هما، لان حتى هما كنستعملهم في رمضان اللي دخل لنا بالصحه والسلامه ولهنا طول العمر حنا وياكم ان شاء الله كاملين. دونك هذا كيكون هو الشكل النهائي ديال لي فون كيش ديالنا. شفتوا كي تيجيو تبارك الله. انتما كتسمعوا التقرميشه ديالهم كي تيجيو رائعين رائعين بزاف. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. هادو واخا فوت لهم شويه الطيب ولكن معليش حتى هما مونجا غادي يتكلوا ان شاء الله.
كتشوفوا الكميه اللي درنا. هادو دابا غادي نجمعهم انايا بهذه الطريقه هذه. بلاتي نجيب لكم بلاستيكه. انا كما قلت لكم هادو غادي نحتفظ بهم ان شاء الله في المجمد. بهذه الطريقه هذه كتجمعي هاد لي كيش ديالك بحال هكا. المهم الكميه انت اللي بغيتي غادي ديريها. صافي كتجمعي ليه في البلاستيكه ونفس الشيء تجمعي ثاني 4 الكميه اللي بغيتي انت كتقديها وتجمعيهم في البلاستيكه واحتفظيهم بالمجمد حتى المده اللي بغيتي تخدمي بهم. تخدميهم راه كيبقاو لك حتى 20 يوم حتى الشهر كاع وكيبقاو صالحين وجدادين للاستعمال. دونك كنتمنى اللي باقي ما شارك في القناه يشارك في القناه ويفعل زر الجرس باش يوصل كل ما هو جديد. وما تبخلوش عليا بالضغط على زر لايك او جيم الفيديو. وفرجه ممتعه والى فيديو قادم ان شاء الله.